سلام حبيباتي، j'espère كامل تكونوا ملاح. يوم جديد ونهار جديد. Bon البنات، اليوم جيت ندير معكم la pâte feuilletée، ماشي نديرها معكم يعني طريقة التحضير، مازال ما درتش معكم طريقة التحضير. راح هنا عندي واجدة كانت في congélateur، يعني درتها قبل رمضان، درت quantité وكل ما نحتاج نجبد من ال congélateur ونخليها décongeler ونخدمها. اليوم راح ندير les mini pizzas. Bon البنات، اكو تعرفوا رمضان نحبوا نبدلو، نحبوا نوعوا شويه، عينا من les soufflés، البوراك et tout. صافي قلت اليوم ندير les mini pizzas. Bien، كيما راكم تشوفوا البنات، هنا la pâte feuilletée تاعي خدمتها ب tour simple، زوج doublées ووحده simple. Voilà، صافي زوج simples وزوج doublées. فهمتوا البنات؟ خرجت لي ما شاء الله في التوريق، soit les vol-au-vent تاعها ولا les quiches ولا، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Bon، راح ندير لكم ان شاء الله كي تخلص لي هاد الكمية اللي درتها، راح ندير لكم طريقه التحضير ديالها كيفاش، وطريقه ناجحة 100%. البنات، ما على باليش وعلاش ما درتهاش في اليوتيوب، نسيت كامل. L'essentiel البنات، voilà، تفتحوها هكذا، ما تكون رقيقه بزاف، ما تكون خشينه بزاف البنات، كيما راكم تشوفوا. هيا البنات، شوية دعم، ما كنتش تدعموني كامل، راكم ميتين. قلت لكم à chaque fois نقول لكم عندي les vues بصح les abonnés ما عنديش. C'est dommage والله. وعبك راني ندير هاد les recettes من قلبي، وماذا بيا يعني تكومونتي وتشاركوني رايكم، تابوني ونزيد améliorer في الاخر ديالي، في la page ديالي، نزيد ندير لكم وصفات اللي نعرفهم واللي ناجحين bien sûr. Voilà، نجيبو هاد l'emporte-pièce البنات، l'emporte-pièce اللي تحبوا قطعوا به كيما تحبوا، تحبوا ديروا من هذاك الفوقاني ال simple كيما تحبوا. انا حبيت هكذا يجي مدرج. كيما راكم تشوفوا البنات، en plus تكونوا déjà من قبل تكونوا درتوا la sauce تاعكم، la sauce تاع les mini pizzas تكونوا درتوها. Bien sûr تعرفوها، عندكم بصل، طوماطيش، سنينه توم، ملح، شوية كمون، شوية فلفل كحل، شوية كركم، تميكسيو طيبوهم كاع في الزيت والملح bien sûr وتميكسيوهم، يعني سهلة la sauce تاع les mini pizzas، شوية زعتره. كيما راكم تشوفوا هنا البنات، انا la pâte اللي نحيتها كي شكلت هاد الدوائر ما عجنتهاش، طويتها. فهمتوا البنات؟ طووها ما تعجنوهاش باش من بعد يزيد يعاود يجيكم التوريق bien، ما يخسر لكمش في التوريق. فهمتوا البنات؟ Parce que هاد العجينة نزيد نديرها كاع. Voilà، نجيبو سنيوه تاعنا، نديرو ورق الزبدة. كما راكم تشوفوا البنات، يعني سهلة البنات، surtout كي تنحيوهم à l'avance، من ما تنحيوهم à l'avance يعني قبل رمضان ولا، والله غير يا البنات يسهلوا عليكم المهمة. تكونوا عيانين ما تقدروش تخدموا ولا عندكم شغل في الدار ولا، تجبدوها توجدوا la sauce هذيك من قبل تكون عندكم في الفريغو، تنحوها، تزيدوا تنحوا la pâte feuilletée ديالكم، تخرج ما شاء الله. هكذا البنات نتقبوهم bien sûr بالفرشيطه، نتقبوهم كامل parce que يتنفخوا لنا. حنا ما تحقوش يتنفخوا كيما les vol-au-vent كامل، نديروهم هكذا باش ما يتنفخولناش بزاف. نديرو la sauce هكا البنات كيما راكم تشوفوا، juste في الوسط كامل، ما يعني ما نخرجوهاش كامل على les côtés. وتشبحوا كيما تحبوا البنات، تحبوا ديروا زيتون، cornichons. كيما تحبوا. انا هاني درت هنا poulet، درت poulet haché، حمستو شوية بالزيت كيما راكم تشوفوا البنات. هاي لك بعد ما طابت خرجت لي ما شاء الله في التقرميش تاعها، ما شاء الله ما شاء الله البنات. ديروا لها شويه، اللي يحب يدير fromage râpé يدير كانا من الفوق. سلام.